Hi guys، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. هذا الفيديو بدأته مع رفيقتي لأن اليوم عنا حفلة. فهلا نطلع نتدرب ورح اخذكم معنا كل التفاصيل. وماما تقريبا ايمت على 11 او 12 حيجوا. إيه. فأول ما تنسوا like، share، subscribe، وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل شي جديد. يلا نبلش. سكراتنا وهلا دربنا على الرقصة كذا مرة. ف هلا انه بدنا نرجع نتدرب على مستوى الأساتذة. وهلا الساعة 10:35 دقيقة. بس الساعة 11، تقولي الساعة 11. ايه. بيجوا عائلة. عائلة الأهالي يعني. ف بس فرجيكم اللبس. ايه نفرجيكم اللبس، فرجيكم اللبس. هلا بدي افرجيكم لابسة قميص أبيض، تنورة سوداء، وعندي فرجيكم لبسي كنزة بيضاء، تنورة سوداء. هون عنا صفنة بس حتى حرفي امبارح زينا صفنة. ورغد رفيقتي هاي اللي هون، هي رسمت هاي الرسمة، وهذا حرفي ما بعرف ليش حاطينه هون. وجوا في أنسة هون كاتبين شعر وهون في زينة وهيك هاد صفي. هلا guys، مشان حفلة عاملين هون عنا view المدرسة، هون عنا الباحة بنلعب يعني أحيانا هون مباراة وهيك. ف سكراتنا هذا الفيديو مريم ما كانت معي ولا حتى بال intro، لأني أنا صف سادس ومريم صف ثالث، فما لنا نفس المدرسة. أنا يعني متوسط المدرسة شو قالوا ومريم ابتدائي. فهالفيديو بلشته مع رفيقتي انه هيك وهلا انه حفلتي، ومريم ما عملت حفلة هالسنة يعني. فهالفيديو ان شاء الله الفيديو الجاي مريم معنا اكيد. صرنا زمان ما عم نصور، بس كتير في ضغطات وفرصة وهيك المدرسة. 20. Bak bunlar da güzel, izle. Ben de çekmiş. Ben de çek. Daha gitmiş. Ben de çek. Ben videoya çıkıyorum.